يعني فعلا ابو جنة قال شغل عقلك، ولا الله بس ينفجر بطني اليوم. لا يا اخويا، اليوم راح اوديك على مشروع. بس على كيفك شوية ويا، تراني شوية خاف. لا. المشروع وين صاير هذا المشروع؟ المشروع صاير ورا كندار. واليابا يقول لك كشك صغير وقالب الدنيا. شوف ايش بهذا الكشك من انواع الاكلات بيه، يعني من الحمص، من الباجله، من السمك، من المقبلات. يدي خلينا نروح نشوف يا اخويا. يلا يا اخويا. يلا خلينا نتوكل يلا. اليوم حتى سمك فيه، بس الله اعتقد الله سمك الله مخلص. الله الله، اليوم خلي يفتر بطني اليوم، خلي يصير حوت جوا. اذا تاكل سمك ايش يصير؟ أوه، يصير حوت جوا حوت. لا يا معود. هذا اخوي توكل. يلا. يلا تعال خلينا نروح. بس قول لي ايش يعجبك؟ دبشي الله. ايش يعجبك؟ زيتون، شوف جاجيك. اويلي. خس. ايش يعجبك؟ حمص، برتقال. ايش يعجبك؟ والله ايش قد صار ما ماكلين حمص. اوه، اريد ارجع لي ورا بعد كم يوم. هسه اريدك تذوق لي هذا اللبلبي. يصير اشكل لو ما يحتاج؟ براحتك بكيفك. اليوم تصفيها. هيا اللحم، شوف اللحم علاوي، شوف اللحم. يا ابويا، يعني فعلا ابو جنة قال شغل عقلك، انا شغلته هسه طلع رقم واحد.